Pour les charges non courantes de l'AVENA, les prix de cession des immobilisations se sont considérés comme des produits non courants imposables, donc c'est normal, l'AVENA reste une charge déductible. Les pénalités sur marché, les créances devenues irrécouvrables, les pénalités pénales. Les pénalités pénales, ماشي les pénalités fiscales. عمر واحد l'amende كتعطى l'entreprise suite à un retard de l'IS ou de TVA تكون déductible. Et l'objectif de ديك l'amende هي ان l'administration fiscale تبيناليزيك باش تولي تخلص في الوقت. الا نقصتيها بحال اللي ما درنا والو. بحالاش هاد لي بينالتي بينال بحال لي دوماج لي زانتيغي. مثلا فاش كان لونتربريز كطرد واحد لو سالاري كتخلص له واحد لي زانديمنيتي دو لوسونسيمون واحد لي زانديمنيتي دو ليسونسيمون تقدر تخلص له دي دوماج لي زانتيغي. في هاد الكا كيكونوا دي بينالتي بينال كيتعتبروا كوم دي شارج نون كورون ديديكتيبل. لي شارج ايون ان كاركتير دو ليبراليتي كيكونوا بحال لي ريمونيراسيون اللي كيتعطاو للبيرسونيل سون كونتربارتي. لي بيرسونيل اللي كيكون ماشي من البيرسونيل دونتربريز ما كيدير حتى شي خدمه اون كونتربارتي اي بورتون كتعطي لونتربريز دي ريمونيراسيون. هادوك سو سون دي شارج نون ديديكتيبل، يعني ما كاينش ديك ليان ديال الكوزاليتي. لابوندون دو كريونس يعني فاش لونتربريز كتسمح لي كليون ديالها ولا شي اونتربريز اخرى ديك الكريدي اللي كانت كتسالها. الا عقلتو كنا شفنا في لي برودوي امبوزابل، يعني في لي برودوي نون كورون امبوزابل، هاد لابوندون دي كريونس بالنسبه للونتربريز اللي كتستافد منهم كيكونوا دي برودوي نون كورون امبوزابل، مي بالنسبه لا سوسيتي اللي كتسمح فيهم كيكونوا دي شارج نون ديديكتيبل. بغيتي سمح براسك، دير الخير ديرهم جيبك، مي ما تجيش تحسبوهم في لي شارج ديديكتيبل. هادشي علاش كيكونوا دي شارج نون ديديكتيبل. Et بالنسبة للونتربريز اللي كتستافد منهم كيكونوا دي برودوي امبوزابل. عندنا لي شارج بي اون اسبيس، هاد لي شارج اللي كيتخلصوا اون اسبيس. في لوا د فينانس ديال 2016 جابوا واحد لا ليميت ديال 10000 درهم تي تي سي بار جور اي بار فورنيسور. مي لا لوا د فينانس ديال 2019 يعني ابارتير د جانفي 2019 هاد لا ليميت ولات 5000 درهم تي تي سي بار جور اي بار فورنيسور دو لا ليميت دو 50000 درهم تي تي سي بار موا اي بار فورنيسور. اي بايمون كتر من هاد المونطون doit être effectué par un chèque barré non endossable. شنو هو un chèque barré non endossable؟ هو واحد شيك كيكون باغي اي فيه ان او. نون اندوسابل كتعني ان الفلوس غدوز من كونت لكونت، ما يمكنلكش تجبد الفلوس. هادشي كامل علاش؟ باش في لوكا ديال الكونترول تكون واحد لا تراسابيليتي، يقدر ديك لوفيس كيراقب جميع لي ترانزاكسيون جميع لي زوبيراسيون اللي درتي. في الكا ديال ليسبيس كيكون صعيب تلقى ديك لا تراسابيليتي ديال الفلوس. ان فيرمون بونكير، ان موين مانيتيك دو بايمون، ان بروسي الكترونيك. شوفوا اكزومبل ديال هاد لي شارج بي اون اسبيس. Pour une raison inconnue, une facture d'un montant dont 30 000 dirhams TTC a été payée en espèces. La limite d'addiction est à 5 000 dirhams TTC, donc soit une limite hors taxe de 4166 dirhams hors taxe. Le montant comptabilisé هو 25000. 25000 هي 30000 divisé sur 1,2 باش نلقاو لو taxe. Donc la réintégration fiscale هي la différence. هي la différence ما بين 25000 و la limite fiscale اللي هي 4166 درهم hors taxe. Donc une réintégration fiscale ديال 20833. شوفوا exemple آخر. Une entreprise a effectué près de l'un de ses fournisseurs des achats de marchandises au cours de juin 2019 à raison de 5000 dirhams TTC par jour. Ces achats au nombre de 26, يعني 26 factures, sont réglés en espèces. Dans ce cas, la limite de la déduction par jour est respectée. ما فايتاش 5000 درهم TTC. Il reste à vérifier la deuxième limite, اللي هي 50000 dirhams TTC par mois et par fournisseur. Donc, la limite de la déduction est 50000 dirhams TTC, soit 41 666 hors taxe. Le montant comptabilisé هو 4166. هاد 4166 هي 5000 درهم TTC ديال ديك لي فاكتور ديال جوان sur 1,2 باش نلقى لور تاكس في 26. فضربتها في 26 جاتني 108,333.16. يعني المونطون ديال لي فاكتور كونطابليزي. دونك ا réintégrer la différence اللي هي 66000 و 666 اللي هي la différence entre le montant comptabilisé et la limite de la déduction par mois اللي هي 41666.66. Les charges admises en déduction وهما la limite par mois اللي هي 50000 درهم
hors taxe bien TTC sur 1.2 اللي هي باش كنلقاو لوغ تاكس اللي هو 41666 hors taxe. هادو هما لي شارج لي ادمي اون ديديكسيون، يعني لا ليميت باغ موا اي باغ فورنيسور.